اخر حاجة كنت كنتوقعها هي تبادل الزوجات في المغرب، شي حاجة اللي ما كتدخلش العقل، ما كيتقبلهاش العقل. سمعوا القصة ديال هاد السيدة هادي كتعاود شنو وقع ليها مع الزوج ديالها والصديق ديالو، شي حاجة اللي كبيرة وما يبغيها لا ربي لا عبدو، وما تدخلش العقل وما يتقبلهاش العقل. لا حول ولا قوة الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. سمعوا اش كتعاود هاد السيدة هادي. واخا كيفاش غادي دير؟ جاب صاحبو، جاب مرته، قال لك نتبادلوا العيالات. جاب صاحبو واحد خونا من الرباط، داوم هو وياه، وجا هو وياه على اساس جايب مرتو وهداك جايب مرتو. هذاك جايب مرتو ولا وديالي، غنتبادلوا انا ولا. وجا ودرت لهم الغدا، وراه كان ولد خالي ديك الساعه. درتي الغدا المسائل. درت الفطور، درت الغدا. ضيافة. على اساس ضيافه. ماشي في راسك راجلي راجل جاي. جاي. لا، ما كانش في راسي. راسك زياره. في راسي زياره. أه. عطيتهم وقت، جلست معاهم، ولكن فاش السيدة ناضت للحمام أنا ما فهمت والو. ناض أنا الزوج ديالي الصراحة سبحها. ما فهمت والو. دخل معاها. دخل راجلي تبع الزوجة ديال داك السيد، ولا هي صاحبته ولا ما عرفتش. وانت شنو درتي؟ انا تغدينا، كنهز الطبله. شفتي راجلك داخل على واحد الدوش وبقيتي حتى هي واقفة اش غندير؟ في دارك. في داري. قلت انا دخل، ما عرفتش واش دخل البيت ولا، ولكن فاش كنشوف دخل عندها للدوش، درت انا براسي وانا شايفه داك التصاور، شفت التصاور وشفت الميساجات اللي متفاهمين عليا هو وياها. دخلت هي الاولى على اساس تغسل يديها، تبعها هو، سد الباب موراهم ديال الدوش، داروا ما عرفتش شنو داروا. انا مشيت للكوزينه كنهز في داري. انا ما فهمت والو. زيت حوايج. راسك راك حبس العقل. راه ما شفتي والو، كشتي عاد الفيديوهات وكشتي وسمعتي الاوديوات بعينيك. دابا كنعاود لك ما تيقش، لان ما بقاش عندي باش نهضر. داكشي اللي عندي انا راه عند الكوميساريه، كلشي عند الكوميساريه. جا السيد ديال الزوج ديال هذيك، على اساس الزوج ديالها، ما عرفتش، المهم ما علينا، تبعني للكوزينه، بدا كيحط يدو عليا هكايا. قلت له حنا راجل اخرى. الراجل الاخرى تبعني للكوزينه، انا كنخمل، كنهز الطبلة ديال الغدا. بغيتي شي حاجة عيط ليا نجيبها لك. قال لي لا، انا بغيتك انت. راه أنا ما وكيفاش فهمت بغيتيني والو. انا؟ قال لي على الزوج ديالك ما هضرلكش، ما قال لك والو؟ قلت له ما قال لي والو، شنو غيقول لي؟ قال لي وراه تفاهمنا حنا، وانا وحياته وهو وفلانه. سميتو شي واحد. قلت له ما علينا، قلت له حنا ما فاتناش هذا الشيء، بغيتي شي حاجة قولها لي من الصالون نجيبها لك. مين واش عرفتي دابا؟ شحال زعزعتي ديال الناس دابا كتشوفك هنا، راه كاين اللي ما دخلش هادشي الراس، والناس راه خربقتي عباد الله.